السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل بريوش قطني بطريقة كتير ناجحة، حيطلع معكم قوام رائع أطيب من الجاهز، والفيديو بيتضمن كل الملاحظات حتى يطلع معكم ناجح. نبدأ ب3 أكواب من الطحين أو الدقيق المنخول، بالإضافة لكوب من الحليب السائل يكون دافي مش كتير ساخن، بيضة بحرارة الغرفة، ملعقتين صغار خميرة فورية، 4 ملاعق كبار من السكر، و5 ملاعق كبار من الزبدة أو تقريبا 75 جرام، وملعقتين صغار من الملح. بالوعاء اللي بدنا نخلط فيه منضيف الحليب مع السكر والخميرة ومنحركن شوي، ما حنتركن حتى يتخمروا لأنه عم نستعمل هون خميرة فورية. دغري حضيف عليهم البيض وحرك شوي حتى يمتزجوا. الحليب مثل ما قلنا بدنا اياه يكون دافي، البيض بدها تكون بحرارة الغرفة والزبدة كمان بحرارة الغرفة. هلأ بدنا نضيف الطحين. أول شي منضيف نصف كمية الطحين وبدنا نحرك حتى تختلط المكونات. أهم شي ما نضيف الطحين كله دفعة واحدة، أول شي منضيف بس نصف الكمية، نرجع بعدين منضيف شوي شوي حسب الحاجة لأنه يمكن ما نحتاج الكمية كلها. وهلأ بالدفعة التانية منضيف الملح معه، وهيك بدنا نخلط المكونات مع بعضها. هلا بدها تبلش تجمد شوي على بعضها بس بتكون كتير بتلزق، منصير منضيف الطحين شوي شوي بالتدريج ومنعجن بإيدينا. ما بدنا اياها تصير ناشفة كتير وماسكة على بعضها، بدنا اياها تضل عم تلزق شوي، لأن احنا هلأ بدنا نضيف الزبدة وبدنا نعجن لمدة 10 دقايق، ومع الزبدة كمان حنضيف شوية طحين بالتدريج. مثل ما شايفين هلأ كيف قوامها بيلزق. هسه ما عجناها، هلأ على رخامة، يفضل على رخامة نظيفة أو على أي سطح نظيف نعجن، مش بالوعاء لأنه بدنا نعجن منيح لمدة 10 دقايق. منضيف الزبدة اللي عنا اياها لازم تكون بحرارة الغرفة ولينة، لأنه بس تكون لينة بتنعجن دغري معنا وبتدوب جوا المكونات. وهيك مثل ما شايفين بعد ما حطينا كمية الزبدة كلياتها جوا العجينة وتجانست المكونات مع بعضها، هلا عم نعجن. بدنا نعجن لمدة 10 دقايق. طبيعي جدا تضل عم تلزق شوي العجينة، كل ما نعجن أكتر كل ما بيخف تلزيقها أكتر. الطحين اللي شفتوني عم رشه هو من ال3 أكواب، ما ضفت أبدا أي طحين زيادة، خليت شوي منهم ورشيته على الخفيف أنا عم بعجن. نعجن لقدام ولورا بهيدا الشكل حتى تصير لينة عنا. لازم نعجن لمدة 10 دقايق حتى نحصل على هيدا القوام الحلو والطري. كورت العجينة بهيدا الشكل، وهلأ بدنا نحطها بوعاء بقلبه شوية زيت نغلف فيه العجينة. حطيت نايلون على الوعاء، غلفت فيه الوعاء، وفوقها كمان حطيت منشفة نظيفة. بدنا نتركها تتخمر من نصف ساعة لساعة كاملة حتى شوي يكبر حجمها. ما بدنا اياها تتضاعف كتير وتختمر بشكل كامل لأنه حنرجع كمان نخمرها بعدين، بس بدنا نريحها لهيدي المدة، ما بدنا نكتر أكتر من ساعة ليا تريح. شايفين قوامها شو حلو؟ قوامها كتير قطني ورائع وخفيف وكتير كمان سهل بالشغل. هلأ بدي أعملها بشكل رول حتى يسهل تقطيعها علي. بدي أقطعها ل 12 قطعة. أول شي بعير بالسكين ال 12 قطعة اللي بدي أعملهم، كرمال إذا في أي تعديل دغري عدل قبل ما أكون قطعت. بعد ما أقطع بهيدا الشكل بحطهم على الميزان حتى يطلعوا متساويين أكتر بشكل دقيق، فإذا بدكن نتيجة دقيقة أكتر استعملوا الميزان. بشيل قطعة بهيدا الشكل وبزينة. القطعة اللي زايد وزنها عن التانية بشيل منها جزء بهيدا الشكل وبحطه على القطعة اللي ناقص وزنها حتى يطلعوا كلهم متساويين تقريبا. حورجيكم كمان قوام العجينة شو لين وشو مطاطي معنا، كتير قوام رائع. هيدا بسبب العجن، بس نعجن مزبوط ونعجن لمدة منيحة بنحصل على قوام هيك. هيدا القوام بيصير ما بيطلع معنا قاسي ومعجن بالفرن، بالعكس بيطلع كتير هش، بيطلع كتير قطني. كمان أكيد ما فينا ننكر نوعية الطحين اللي عم نستعملها، دايما نستعملوا نوع طحين بيعطيكم نتائج منيحة وبيكون جودته عالية. هلأ مثل ما شايفين القطع كيف قسمتهم وشلت الزايد منهم وحطيت للناقص. هلأ بدنا نكور كل القطع حتى نقدر نمدهم بشكل سهل. وهيك لنخلص كل القطع اللي عنا. هلأ بس نكون عم نشتغل القطع اللي منا عم نشتغل فيها خلينا نغطيها بمنشفة حتى ما تصير ميبسة عنا. طريقتها كتير سهلة. بدنا نمدها بهيدا الشكل، ناخد على الجنبين حتى تصير عنا بشكل متساوي، منمدها بالطول بهيدا الشكل حتى نقدر نلفها وتصير عنا رول. ما ترققوها كتير، هيك ممتاز بيكون.
منمدها بهيدي السماكة ومنلفها على بعضها ومنحطها بالصينية. دهنت الصينية اللي عم استعملها بالزبدة، فيكن تدهنوا باللي بدكن اياه، مهم ندهنها كرمال ما يلزق عنا شي. حطيت كل القطع وهلأ بدنا نتركن يتخمروا، والقطع الزايدة حطيتهم بصينية تانية كمان بهيدا الشكل. نترك شوية فراغ لأنه هلأ هن حينتفخوا وحيتضاعفوا بالحجم، بس ما كتير مبعدهم على بعضهم، بهيدا الشكل ممتاز بيكون. بدنا نغطيهم ونتركهم بمحل دافي حتى يختمروا ويتضاعفوا بالحجم. وهيك بعد ما تضاعفوا بالحجم شايفين شو اخدين شكل حلو، هيك بدنا اياهم يكونوا، ما نفوتهم اذا ما وصلوا لهيدا الشكل حتى يعطونا نتيجة منيحة بالفرن. كل ما كان الطقس ابرد عندكم كل ما بياخدوا شوية وقت اكتر، فما تاكلوا هم وعطوهم وقتهم. لدهن الوجه عندي هون صفار بيضة مع ملعقة كبيرة من الحليب السائل، عم بخلطهم سوا بهيدا الشكل ومندهن فيهم الوجه. ان شاء الله هالعجينة كتير حتعجبكم وكتير حتعطيكم نتيجة حلوة. المهم انتم مشوا على التفاصيل اللي سكرتها بالتفصيل، ومشوا على الخطوات وعلى المعايير كمان تكون دقيقة، والنتيجة ان شاء الله بتطلع معكم كتير حلوة. هلا بدنا نكون محميين الفرن مسبقا على درجة حرارة 190. منفوت الصينية بالرف الوسط، النار من تحت مش من فوق، لمدة 15 دقيقة تقريبا أو حتى تاخد لون ذهبي. إذا عاملين صينيتين مثل ما أنا عاملة، فوتوا كل وحدة لحالها، ما بفضل تفوتون اثنيناتهم مع بعضهم. وهلأ صار وقت التقديم. وهيك البريوش صار جاهز عنا، الريحة رائعة جدا مثل ما شايفين، كمان أخد لون كتير حلو، كتير طالع ناجح معنا، فعلا وصفة كتير حلوة وكتير العجينة ناجحة وبتريحكم بالمطبخ إن شاء الله. مثل ما شايفين العجينة جدا طرية منا قاسية أبدا، طالما دهنين القالب منيح فدغري بيقلب معنا البريوش بهيدا الشكل مثل ما شايفين، متماسك مع بعضه، بنفس الوقت كل قطعة بتنشال بسهولة. العجينة فعلا جدا ناجحة، قد ما اشتغلتوا فيها وضليتكم تعملوا فيها هيك بتضلها طرية، بتضلها محافظة على قوامها. حشيل قطعة قدامكم مثل ما شايفين بين القطعتين كيف قوام الخبز طالع رائع وكتير طري. بعد ما تعملوا هيدي الوصفة حتصيروا دايما تعملوا البريوش بالبيت، كتير حتعجبكم نتيجته وكتير العيلة حتنبسط فيه كمان. وأكيد بدنا نفتح القطع ونشوفها من جوا كيف، شايفين كيف طالع قوامها رائع، أبدا منه معجن أبدا منه قاسي، العجينة جدا ناجحة 100%. فيكن تستعملوه لأي حشوات بدكن إياها، فيكن تحطوا عليه مربى أو جبنة أو أي شي بدكن إياه، ولحاله هو طيب كمان قد ما طري وخفيف. شايفين شو قوامها حلو. وهيدي القطعة التانية كمان حتى تشوفوها كمان بشكل مفصل، كل القطع طالعة ناجحة معنا، لونها رائع، قوامها رائع، وطعمها جدا رائع. الوصفة موجودة بصندوق الوصف أسفل الفيديو، بس بدكم تطبقوها مشان ترجعوا لها بسهولة. طبقوا الوصفة بالتفاصيل كلياتها وبالخطوات المذكورة بالفيديو، وإن شاء الله حتحصلوا على نتيجة رائعة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.